اخوان يا اخوان ايش في؟ ايش هذا؟ مين؟ احا ايه ال mode يا اخوان؟ شوف تنزل هيك حسب انا ما شفت بال حبشكلوزات، ما بعرف وين بديك طبعا، ما شفت هيك انا منزل. ايوه مدينة حبيب قلبي، نورنا يا جدع انت. مدينة، ايوه حبيبي. كل هدول كل لا يا اخوان اهرب. طب ما طلع صوت. احا يا اخوان، طب ايش في كم واحد ما طلع صوت عندي؟ انا ما عم بسمع اشي. كل هدول وين بدينا هسه؟ okay للاسف الشديد يا اخوان، طلع بعد ما بتموت شركة ببجي اعلنت انه هي بتنزل على كيفك هيك اخو مراشي، بتتنزل على كيفك اخي، ما هي شغلتك انت، هي شغلتها، هي صانعة اللعبة وانت عم تلعب بالصرماية بدك تنفذ اللي عم بيعملوه. فهون انت بكيفهم بنزلوك وين من كان، ان شاء الله لو بزتوك بميرامار، انت برنجل بزتوك ميرامار على كيفهم. يا اخواتي يا اخواتي، على الاغلب تطلع على لفوق. 90% صح كلامي، 100% حبيب. اطلع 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 اطلع. ايوه ايوه، هلا هلا، حركات علي بابا، حركات بركات. اديله يا زميلي، هات الانفار. كيف كيف يا اخوان؟ ال mode خيال للاخر، بس طلع يعني فيه كذا مشكلة راح احكي لكم اياها هلا. بس يعني ال mode mode الانعكاس حرفيا، ومضاف عليه كم اضافة كمان. mode نار اقسم بالله. طبعا في صندوق هون، وصندوق بالجهة الثانية، وفي صندوق بالنص. صندوقين بتحسن تفتحهم، بس الصندوق اللي بالنص الابيض ما بتحسن تفتحه اللي هو هاد. ما بعرف بعد يمكن ربما تخلص الطيارة حتى تحسن تفتحهم. شباب اقسم بالله مش قادر اعلي صوتي، لانه امبارحة كانوا الجيران راح يجيبوا لي الشرطة، والقبله كمان راح يجيبوا لي الشرطة يعني، ف it's okay، معلش سامحوني بصور المقطع. حتى اخذت يعني رأي العراقيين بال mode، فشوفوا شو قالوا. شباب شباب كيف ال mode بالله؟ جربت ما فت من اخته شيء؟ لا والله ال mode حلو. لا والله ال mode حلو. والله لا، لا عيب محترم انت. طيب خلينا نعرضكم شوي لقطات من ال mode، بعدين بقول لكم شو الكويس في ال mode وشو المو كويس، يعني شو الاشياء الايجابية والاشياء السلبية. بس اكيد شغلات ايجابية اكثر من شغلات ايجابية. حبيب قلبي اكيد شغلات الايجابية اكثر من شغلات السلبية، بس ال mode فعلا نار. ايش قاعد تسوي هون؟ ها؟ فيطي. تعال. ان شاء الله ليط. ما بسمع شي حاليا والله. سوي reload. يا رب يكون معه M4. ايش M4؟ واحد فوق. منور. اقعد. لاعب فيطي. بس والله حلو حلو حلو. لا حبيت اشرد بس لهون. استفيد من خالتها. لا لا scope 6 ليش؟ يعني بس والله غير مفايتك هيك او لا هيك. تا الله. حرام. 13 27. شايفين؟ ما بطلع وين عم بنزل، لا ما طلع. صوت، ما في صوت. ايش عم تسوي فوق يا ابن الشليته؟ منين جبت سلاح يا ابن الش؟ 2000 years later. كنت عم بشرب مي. وين رايح؟ استنى شوي، شو بك مستعجل اخي؟ يعني والله ما بعرف، يعني ال fight طويل، ال game 40 دقيقة، مستعجل تنزل ليش؟ عمهلك يعني والله ما خلصنا finish. finish؟ لا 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 ما بيصلح، بش هذا نفسيا ما بيصلح. انا finish من عيب شو؟ لا عيب. ايوه وين الخواريف؟ خليه يجي يفزعوا. لانه خواريف امك هم، صح؟ يعني ما انت عندك خروف اذا عم تسبيني. لا مثل امك. بقول لك خروف تي مثل ما تب. شو جاب لجاب عيلتك لامي؟ مثل امك. شو جاب عيلتك لامي؟ هيك ما انت بتحكي عن الناس هيك، فاهم؟ تعي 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 نحكي قصة ليلى والذئب. اخ بس ما رمضان ما شفتوا حدا خروف طلع عليك وعلى شكلك. لا على فكرة أنا حلو، ها؟ لا والله حلو، لا والله حلو أنا. لعن أبوكم بصرماية عتيقة. طيب ليش عم تسبيني يا بنت حلال؟ الله يسامحك، دنيا رمضان. ابن بلدي ما راح يطلع منك غير الخراب وأكل الخرا. شكرا شكرا. لا محترمة أنت، ما تسبي، محترمة. مو شاطرين غير على بعض. A few moments later. طبعا للأسف اجوا الخواريف مثل قطيع الغنم، وشوفوا شو سويت لكم فيهم. شو عم تسووا أخي؟ شو عم تسووا؟ انتو خواريفة؟ روحوا روحوا شيلوها لموهم، يلا لموهم واطلعوا، يلا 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 بسرعة. طيب يا اخوان، خلينا نجي على سيئات ال mod وإيجابيات ال mod. طبعا يا اخوان إيجابيات ال mod، ال mod نار، يعني نفس mod الانعكاس وضايفين عليه كم ميزة حلوة، هاي أول شغلة. والسلبيات ال mod اللي أنا لاحظتها ب 15 game أو 10 game لعبتهم، يعني فيه fake damage مش طبيعي، fake damage للسما، يعني مستحيل مستحيل ال damage الوهم اللي فيه مستحيل. وشغلة سابعة، ال extreme ضافوه مو 120 frame مثل بعض كذابين التيك توك. ال extreme ضافوها، ما اتوقع انا انه الايباد بيعطيك الجهة ال 120 frame، بس هو بيعطيك باللعبة 90 frame، عشان اذا صار lag مثلا، عفوا مشان ما يصير lag، يعني انه يكون عاطي جهة ال 120 frame وهو من الاصل بيعطي 90 frame زي هيك. طيب يا اخوان، هلا راح انزلكم كل موتاتي اللي مت بال game بال mod عفوا، فلا تنسوا نعمل like والاشتراك، تصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام، مشاهدة ممتعة. يا اخوان الخازوق مش هون، الخازوق انك تحاول تنزل هون وتنزوك تحت. ان شاء الله ما دخلت بال mod على ما اتوقع، ما دخلتش حبيب، وبشرف امي اني طالع. يلا حبيبي معي SKS، انا معي S. يلا غير طالع من ال map. الحمد لله ما في fake damage. ايوه ايوه صح. نعم والله.